السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوانا أحباب في الله، أنا جاي أقول لكم أو جاي أخبركم إن في ماتش النهاردة إن شاء الله الساعة 9 مساء بين الأهلي والزمالك في نهائي. طبعا وقت الماتش وبالذات أهلي وزمالك وبالذات في النهائي تبقى معظم الأمة في غفلة، واللي هيزداد غفلة إن الماتش في دولة السعودية، يعني الدولتين معظمهم مسلمين هيكونوا غفلانين عن ذكر الله. في الجانب الآخر الناس اللي ملهاش في الماتشات مثل بعض النساء مع مثل بعض الرجال مع مثل بعض الأطفال معظمهم هتلاقيهم بيلعبوا، هتلاقيهم نايمين، الرجال كذلك اللي بيسمعوا مسلسلات، والنساء كذلك أفلام أغاني. فهتلاقي معظم الأمة من الساعة 9 ل 11 هتلاقيها غافلة عن ذكر الله. فأنا جاي أقول لك إن النبي صلى الله عليه وسلم قال لك إذا اغتنم الفرصة الذهبية دي. والله في حديث كده في حديث كده النبي صلى الله عليه وسلم قال لك إيه؟ انتبه معايا بقى. قال لك عبادة في الهرج كهجرة إليه. الهرج يعني إيه؟ الهرج هو زمن ده، هو زمن الفتن والمعاصي والغفلة عن ذكر الله. هو ده عبادة في الهرج، إنك تحاول تغتنم الساعتين دول بذكر الله. أقسم بالله، وأنا بقسم لك بالله، وأنا إن شاء الله لا أقسم إلا بصدق، إن مقامك هيعلو جدا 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 عند الله سبحانه وتعالى لو أخلصت العمل لله. فربنا بيحب يعبد والناس غافلة عن ذكر الله. مثل قيام الليل مثلا، قيام الليل ليه أجر عظيم؟ لأن معظم الناس في الغفلة، معظم الناس نايمة واللي صاحي في معاصي في غفلة عن ذكر الله. وجزء بسيط قلة قليلة، وأنا أعي ما أقول، قلة قليلة مما وفقنا الله لقيام الليل. فعشان كده قيام الليل ثواب عظيم. كذلك صلاة الضحى، ليه؟ ما هو ده عشان الناس غافلة. فأنا جاي أقول لك اغتنم. وفي حديث تاني النبي صلى الله عليه وسلم قال لك إيه؟ إن من ورائكم أيام الصبر للمتمسك فيهن منكم أجر 50 منهم. المتمسك فيهن منهم أقصد أجر 50 منكم. يعني إيه برضه؟ أنا ما فهمتش حاجة. تمام. النبي صلى الله عليه وسلم قاعد مع الصحابة فبيقول لهم في أيام هتيجي إن من ورائكم أيام الصبر للمتمسك فيهن منهم أجر 50 منكم. يعني أجر الشخص اللي بيعبد الله سبحانه وتعالى في أيام الغفلة وأيام الفتن أجر 50 صحابي. فالصحابة اتنفضوا اتخضوا، يا رسول الله بل منهم؟ قال لا، بل منكم. والحديث صحيح. بالله عليك اختنت، عاوز ايه تاني؟ جهد نفسك. اللي انت متعرفوش بقى ان انا زملكاوي وانا بشجع كورة وبحب الكورة، بس اقسر على نفسك. النبي صلى الله عليه وسلم قال لك ايه؟ من ترك شيئا لله عوضه الله خيرا منه. اترك وجاهد نفسك. ما هي دي اسمها مجاهد النفس. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله مع المحسنين. فبالله عليكم أخبروا كل من تعرفون بذلك، وربنا يتقبل منا ومنكم وينفع بنا وبيكم. والنبي صلى الله عليه وسلم قال لك إيه؟ بلغوا عني ولو آية.